عم سلف ويلا نبدا صفحه جديده ونحترم الراي الاخر ونحترم الاكبر من السن ونطلب طلباتنا. يا جماعه اسمحوا لي، القصه دي كلها ممكن تتحل باتخاذ قرارات فعليه لراحه المصريين هنا. انت بتاخذ قرارات فعليه، ياخذ القرارات وخلاص وننتهي من الفيلم، انما هنفضل احنا في وادي والمسؤولين في وادي. مش هينفع الكلام ده، مش هينفع الكلام ده. عايز اقول حاجه لو سمحتوا. لو سمحتوا ايوه، ما احنا عايزين افعال، مش عايزين اقوال. ما انا بقول قرار فعلي. خلوني ضيف عليكم في هذه الغرفه واسمعوا وجهه نظري. اتفضل. هل تسمحوا لي بهذا؟ اتفضل وانا هتكلم بعدين. خليك سامعينك شايفينك. عايز بس تشوفني اول حاجه. انا اسمي ابراهيم الكوش. اول حاجه انا رجل دين ولا شيخ ولا اسال اي حاجه. ماشي اوكي. في ايه في القران بتقول واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ملخص الموضوع ده كله في آية من القرآن. اعتصموا، امسكوا في ايد بعض، سواء مسيحي يهودي اي مله بيجي يقول لك انا يا اخي بقول لك بمد لك ايدي بالخير، امسك سلم في ايده، ما تقولش انت فاسد وفاسق امسك في ايده، هيبني العماره معاك. كلنا بنقف قدام ربنا وبنقول يا رب اغفر لي ذنوبي. هل ربنا بيقول لا انت كنت قبل الثوره كنت فاسد؟ ده اللي بيشرب خمره واللي بيزني واللي بيسرق واللي بيقتل ربنا بيغفر له. انت عبد مهما كانت ذنوبك بتقف قدام ربنا. جاي دلوقتي تحاسب الناس، وفي نفس الوقت انا لو ابويا في نفس الموقف دوت انا مش هسمح لاي من كان يعلي صوته على صوت ابويا مهما كان. حاجه برضه سيبوني لو سمحت يا جماعه بعد اذنكم. ما تسمعش. لو سمحت سيبوني اكمل. لو سمحت سيبوني اكمل الكلام بتاعي. لو سمحت سيبوني اكمل الكلام. لو سمحت يا مصطفى عشان ندور مع بعض. ممكن بس اكمل. انت عشان ايه؟ انت هنا عشان ايه؟ احنا عملنا الثوره عشان الديمقراطيه. لو سمحت كلمه بس الثوره بتطبق على كل الشعب. يا فندم يا ابني خلاص. الثوره ده كده الشعب المصري كله قام بالثوره. وسيادتك كنت في ميدان التحرير. انت بنفسك كنت في ميدان التحرير. وانا كنت في ميدان التحرير وقالوا لي كنت بتعملها مظهر. انت كنت في ميدان التحرير وقعدت 5 ايام. في ثوره شعب بالظبط كده. محدش يجي ياخدها بس هي اللي ما اعرفش ايه. الشعب المصري كله قام بالثوره. اتفضل كمل. اكمل لو سمحت. اكمل لو سمحت. اول حاجه مسلم مسيحي صلوا على النبي. والله اقول لك حاجه، هي ثوره نجاح من عند ربنا مش من الشعب، من ربنا. اسمح لي في حديث يا جماعه لو سمحتوا والنبي الله يخليكم. نخلي الاخ يكمل كلامه يا ابراهيم. اقول رايي انا ما اتكلمش. كمل. انتوا كلكم كل واحد فيكم مش مؤمن بربنا. محمد رسول الله. اول حاجه في حديث بيقول ان الله لا ينظر الى صوركم ولا الى
سهمكم ولكن ينظر الى قلوبكم. يعني كل واحد فينا ربنا ما بيشوفش هو لابس ماركه ايه، ولكن بيبص اللي جوه قلبه. فلو سمحت كل واحد يقول انا همد لك ايدي بالخير، سلم عليه وقول له ماشي انا معاك وموافق. لا شباب طلع في التلفزيون انا لما بدي ايدي للشعب هو عايز ابني وعايز اساعد واداني فرصه ادي للشعب وانت ما وافقتش كمل يا ابراهيم. على نقطه بس هتطبق نبله المبادئ ما بتنجحش مش ماشي على مسار في حاجه واحده بس السيد الشعراوي اسمع مش احنا كلنا طبعا ساعتك طرشان الاستاذ اللي قاعد ده كنت بتحايل عليه علشان ينزل معانا مظاهره، رفض لحد اخر يوم في الثوره لقيته واقف بيحتفل معانا. قلت له تعالى صور واطلع مع المسحرين. علم علي وعلم انت وعلم الناس دي كلها، الراجل ده فعلا انتوا ما شفتوش الا بعد الثوره اللي هو جاي عامل انا بقول الكلام ده وبتقول عني. فعلا وسام مشهد ما كانش معانا. انت شاهد على كلامي انت شاهد على كلامي فعلا كلامه صح. شاهد على كلامي ولا لا؟ شاهد على كلامي ولا لا؟ وقت صدق ما كانش معانا. بعد كده ليه؟ بطل نفاق. على سكت وفاق. بطل نفاق. مين ده؟ مين ده اهو؟ انت فاهم؟ انا ما شفتش على فكره الاستاذ ده نفس الشيء. ده انا ما اعرفوش. وقاعدين في الديمقراطيه والله. كابتن خالد ما تعملوش كده. لا مش بطل نفاق. بطل نفاق. ده ما كانش معانا. معالي السفير انت عارف ان انت تعاونت كل وجزء مع الناس المصريين، واول واحد رحت له وهو قال لي ما رحتيش. انا شايف بعيني ان انت رحت له. ماشي، هتقعدوا تعملوا لي صور وما اعرفش هو ابطال وانتوا مش ابطال ولا حاجه. بس كده ايام من امبارح جايين يبوظوا النهارده. لا انا بقول والله العظيم السفير فتح على مكانه عندي هو والكريم منتهى النفاق وان الدماغ اللي انت عاملين فيها دي. الابطال هم الناس اللي ماتوا في الجنوب دلوقتي، دول الابطال. والله ما قدام عينيا. انا كنت واقف وماسك رشاش والله ما اعرفش ايه. سفير مصر راح له افتتح له المقر عنده، واول مره سفير مصر يروح لواحد. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحقد والغل والحسد بتاع الناس. معلش بيقولوا ان السفاره هي اللي جايبه علي كان بيصلي يمة المسجد الحرام، وبعد كده صلى يمة المسجد الأقصى، وبعد كده الكعبة. يعني أي واحد بيغلط، أي واحد بيغلط. السفير كل الغلط مش عيب، عيب كلمة بالفرقة بس خليه يكمل يا علي. كلمة بس طبعا عشان أنا شايف أنا هكلم حضرتك كلمة. مش هي المشكله.